Yeah. This is يوميات واحد عراقي. This is يوميات واحد عراقي. كافي ليك لا تلح. انا لح؟ ايه انت. لك مو انا اللي لح، الناس هي اللي تلح. جبروني اسوي برنامج وابدي انتقد بيهم، يعني لو تفكر بيها تلقاها كلها من ايديهم. بس اعصابك اعصابك. حتى الكبير حمزة طوط وبصف استكانه يخوط، لازم سنابه ويصور كنا ابن شو اسمه الطوط. للاسف ممنوع اني اغلط فدوى اخلاقي شوية، اسمحي هالنماذج بس تفيك وناوي بيهم انا امحي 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 هالنماذج هالنسوان، امحي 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 كل انسان قالب حيوان، امحي كل شخص بتخرج من ملاهي دارس، امحي ترى وما خافاني من ابوها فارس.